السلام عليكم ورحمة الله. زي ما عرفنا لكم المرة اللي فاتت ازاي تجهزوا الشابلونة ديت وتعملوا التصميم اللي انتوا عاملينه على الشابلونة، اللي هو التصميم اللي احنا اتكلمنا عليه في الفيديو اللي فات ده اهو، ان احنا ازاي ننقله على الشابلونة اللي احنا هنشتغل عليها. يا ريت اللي ما شافش الفيديوهات يتفرج عليها عشان يشوف درس النهاردة كده ويعرف هو هيطبع الخامة ديت ازاي، وعشان يعرف يجهز الشابلونة دي ازاي. هنيجي دلوقتي بعد ما طبعا اتفرجنا على الفيديوهات اللي فاتت وازاي نجهز الشابلون عشان نقدر ان احنا نشتغل ونطبع الخامة اللي احنا عايزينها. هنيجي دلوقتي طبعا عرفنا ان التصميم ده يتفتح ازاي بالمية وزي ما شرحنا في الفيديو اللي فات. هنيجي بعد كده هنبدأ ان احنا هنلزق الشابلونة، هنلزق الحواف دي كلها اللي هي الداخلية ديت عشان الحبر واحنا بنسحبه ما ينزلش من تحت على الخامة او على المكان اللي احنا شغالين عليه. هبدأ ان انا اقفل الجوانب اهوت، بيبقى نص اللزق على الحرير ونص اللزق على الخشب من فوق، عشان الحبر وانت بتسحبه ما يجيش على الخشب دوت، وفي نفس الوقت ان هو الحبر ما يعديش في الزاوية اللي هي بتاع الحرير دوت ينزل على تحت. هنيجي نقفل اول زاوية وتاني زاوية اهوت هنشتغل فيها كده. انا قفلت تاني زاوية اهوت. لازم ان الاربع زوايا يتعملوا، محدش يقول لي مثلا انا هعمل زاويتين او الزاويه اللي هي اللي تحت وانت بتقلب الشابلونه، الزاويه اللي هي بيبقى فيها الحبر بس. لازم ان الاربع زوايا يتعملوا. ادي التالتة، ادي الرابعه اللي احنا بنعملها. في منا كتير عايز يتعلم وعايز يعرف الطباعه ديت، وعلى فكره الطباعه دي سهله جدا وشغلها كويس، وعشان في حاجات لازما تتبع بالطريقه دي. كده انا قفلت الاربع جوانب باللزق اهوت زي ما انتم شايفين. اللزق ده ما يقدر اهوت عشان خاطر يقفل الجناب لو في حاجه مش مقفوله بالحساس. وهنبدا ان احنا نشوف الخامه، يعني قبل ما نركب الشابلونه دي على المكنه هنبدا نشوف الخامه اللي احنا عايزين نطبعها. مثلا المصحف دوت عايزين نطبع اللي هو التصميم اللي احنا عاملينه دوت هنا. طبعا هو موجود على الشابلونه، فاحنا لازم نشوف طريقه الوقفه بتاعتنا او الطباعه بتاعتنا ازاي. ما يبقاش مثلا الشابلونه محطوطه كده وتحط مثلا الخامه اللي انت عاملها كده هتخبط في المكنه اللي انت شغال فيها. لازم تشوف عدلتك هتقف ازاي الاول عشان تقدر ان انت تثبت الشابلونه على طريقه اللي هي المنظر بتاع التصميم نفسه بتاعك. فانا دلوقتي يعتبر كده الوقفه بتاع الشابلونه هي كده نفس الطريقه اللي هي محطوطه بيها ديت. هنبدا ان احنا نركب الشابلونه على المكنه اهو. طبعا المكنه دي انا عاملها بايديا، واللي ما شافش الفيديو في فيديو بيشرح المكنه دي انا عملتها ازاي. هبدا ان انا اثبت الشابلونه، طبعا ما بقرطش قوي، يا دوب بس تثبيت بسيط، الشابلونه بتبقى خفيفه. كده الشابلونه ثبتت معايا اهيت تمام. وهنبدأ تاني خطوة ان انا يعني عايز عايز اظبط الخامة اللي انا هطبع عليها ديت في المكان اللي هينزل فيها الشابلونة. فهضطر ان انا هثبت الشابلونة بس ابعدها شوية كده عشان نقدر ان احنا نعمل التصميم على الخامة اللي احنا عايزينها. فانا هجيب الورقة الشفافة اللي انا قلت لكم عليها، لازم تسيبها ما ترميهاش بعد التصوير. فانا هجيب مقص عادي اهوت، وهقص الحواف بتاعتها اللي هي البيضة اللي ملهاش لازمة. ما يبقاش مثلا تقص من هنا تطير نص الكلام، لا خلي التصميم معاك كويس عشان لو انت احتاجته بعد كده. انا كده ظبطت الورقه اهوت. كده انا ظبطت الحواف كلها، خليت بس التصميم اللي انا عايزه عشان اظبطه على الخامه اللي انا هطبع عليها.
فانا هاجي دلوقتي هظبط على الخامة، هظبط الورقة على الخامة اللي انا عايز اطبع عليها في المكان اللي انا هطبع فيه. يعني انا دلوقتي بظبط هو كده تمام اهوت. هبدأ ان انا اثبت باللزق الصغير. كده زي ما انتوا شايفين اهوت، انا ثبت التصميم في المكان اللي انا هطبع فيه عشان اقدر ان انا اظبط الشابلونة، وعشان يقدر ان انا في كل حاجة انا بطبعها تنزل في المكان الصح بتاعها. فانا هضطر دلوقتي ان انا الخامة هيت معايا هيت لسه ما ظبطتهاش. هشوف مكان التصميم بيبقى مفتوح، فانت بتشوف درجة السمارة دوت في الحتة اللي هي مفتوحة فوق عشان تظبط الخامة دي عليها تحت. فانا دلوقتي هظبطها. خليكوا بس معايا عشان نعرف يبقى شغلنا ماشي مظبوط، وعشان كل واحد يعرف انا بطبع ازاي او طريقة الطباعة دي بتبقى ازاي. في فيديوهات كتير موجودة على النت، وفي ناس كتير بتشرح كويس. انا واحد عن الناس كنت بخش واتعلم، فانا حبيت ان انا اعمل لكم الفيديوهات ديت عشان اشرح لكم كل حاجة عن الطباعة واللي عايز يتعلم. انا كده يعتبر ظبطت المكان اللي انا هشتغل فيه اهوت. هبدأ ان انا اثبت الشابلونة. يعني محدش يحرك الخامة بعد ما انت ظبطت التصميم. لو انت حركتها مش هتعرف تعمل الزاوية اللي انت هتعملها، اللي اللي انت هتشتغل عليها. هبدأ ان انا اثبت الزوايا. الزوايا دي بتبقى ورق او اي حاجة، مثلا عايز تحط ستيكر. وهنيجي دلوقتي هنعرف هنثبت الزوايا دي ازاي على الخامة اللي احنا عايزينها دي. طبعا دلوقتي احنا عايزين نعمل الزاوية على المكان اللي احنا هنعمل فيه الشغل اللي احنا هنطبع فيه. وهنيجي دلوقتي على الورقة ديت اللي احنا ماسكينها او الكارت، بيبقى اي ورقة مثلا تتنيه كده عشان تعمل بيه بس زاوية، عشان خاطر تعرف انت هتشتغل في انهي مكان بالظبط والشابلونة تنزل عليه. فانت بتعملها مرة واحدة بس وبتشيلها بعد ما تخلص شغل خالص. فانا هاجي اتك على الخامة اهوت، وابدأ ان انا اعمل له زاوية، والزاوية التانية اهيت. وثبتها كويس. انا كده عملت الزاوية اللي انا اهوت هتظبط معايا الشغل اللي انا هطبعه. اللي خلاني ان انا اشد الخامة كده واحركها عادي ان انا خلصت الزاوية اللي انا ايه ظبطتها، ان انا هشتغل فيها مظبوط يعني. وعشان نختبر الشغل بتاعنا هنرجع الخامة تاني اهوت في الزاوية اللي احنا عاملينها، وهننزل بالشابلونة. كده الدنيا مظبوطة معايا تمام اهو. كده هثبت تاني واشيل التصميم اللي انا كنت لازقه، اللي هو التصميم دوت. اشيله بالراحة كده عشان ما يبوظش الورق معايا لتحت. كده انا شلتها اهيت وهركنها دلوقتي. وهنيجي دلوقتي هنبدأ ان احنا نجهز الحبر بتاعنا عشان نبدأ ان احنا نشتغل. بس طبعا قبل ما نشتغل هننضف الشابلونة عشان لو فيها اي وساخة. هنجيب مخفف الحبر. طبعا الخامات دي كلها انا شرحتها في الفيديوهات اللي فاتت. وهنجيب حتة قطنة وهنعمل بس نقطة بسيطة كده، وهمسح الشابلونة من تحت. مسحنا الشابلونة من تحت اهوت، وهنمسحها من فوق تاني. ده كله بس عشان خاطر انا بمسح مكان التصميم، مش شرط الشابلونة كلها، عشان خاطر لو في وساخة بس على التصميم سداه، عشان الحبر ينزل مظبوط. انا كده مسحتها اهوت، وهجيب الاستشوار عشان ما اطولش عليكم. هبدأ ان انا اجيب الاستشوار بتاعي عشان انشف المخفف ده.
انا كده نشفت اهوت. وهبدأ ان انا بقى اظبط الحبر بتاعي. بس اهم حاجة قبل ما نبتدي في اي حاجة، المخفف اللي انا استعملته ده، المخفف والمحلول الملح والتنر والكلام ده كله بيبقى هي مادة عاملة زي المية. فاحنا نتأكد ان الحاجة اللي احنا بنستعملها دي صح. عشان انت لو استعملت محلول ملح مكان المخفف وجيت تمسح بالشابلونة هيبوظ لك الدنيا وهيزل لك الحساس كله. لازم تعيد الشابلونة من جديد. فاحنا نتأكد ونعمل كل خاماتنا ان احنا نكتب عليها، يعني نكتب ستيكر بره كده ده محلول ايه او ده مخفف او ايه نوع الحاجة اللي موجودة جوه دي. انا مش كاتب عشان خاطر بس انا ببقى عارف خاماتي انا ماشي ازاي، بس الصح ان احنا نكتب ستيكر على الحاجة اللي هي الموجودة جوه العلبة دي. وهنيجي دلوقتي هنخفف الحبر بتاعنا. مثلا احنا هنستعمل حبر النهاردة اسود اهوت. بس قبل ما نبتدي هنشوف درجة اللزوجة بتاعته والخامة اللي احنا شغالين بيها خفيفة ولا لا، وعايزة مثلا تخفيف ولا لا. فمثلا يعني دلوقتي هي مثلا تقيلة معايا، انا عايز اخففها شوية. فانا هجيب برضو المخفف وهحط سنة صغيرة على قد الحبر الموجود معايا واقلبه كويس. انا كده بظبط درجة اللزوجة بتاعته عشان خاطر يتبع معايا كويس وما يبقاش مثلا لو الحبر خفيف قوي هيبوظ معايا الورقة. فانا كده يعني يعتبر الحبر كده مظبوط معايا. هنيجي نحط الخامة بتاعتنا اهوت عشان خاطر الزاوية اللي انا عاملها ديت عالية، ما يبقاش مثلا حرير يخبط في قلب الزاوية اللي انا عاملها ديت. فانا هحط ديت عشان نبتدي ان احنا نطبع. بس طبعا وانت حاطط الخامة فانت لازم تجيب ورق دش زي ما احنا قلنا. اي ورق دشت عندك، ده ورق دشت عادي اهوت. الورق ده بيبقى بايظ مثلا تستعمله قبل كده عادي، انت كده بتجرب عليه بس. فانا هحط مكان يعني بعمل بس فاصل عن الخامة اللي انا لسه ما جربتش. فانا عايز اجرب دلوقتي على اي خامة بايظة عشان ديت ما تبص معايا. فانا هاجي اهوت انزل الشابلون عليها وهبدأ ان انا احط الحبر بتاعي على الشابلونة. اوزع شوية صغيرين كده على قد الشغل اللي معايا. انا كده حطيت الحبر. بتحدد انت بقى نوع الحبر، اسود احمر ابيض، عايز تعمل 2 لون 3 لون اللي انت عايزه، بس دي لها طرق تانية كتيرة وبرضه انا هشرحها لكم. هنيجي دلوقتي نجيب السكوجي بتاعنا. طبعا الخامات دي كلها احنا شرحناها قبل كده. الخامات دي ليها اماكن كتير بتتباع فيها. في ناس كتير بتبيعها وموجود في مصر كتير. فانا بس همسحها كده عشان لو عليها حبر قديم او مش ممسوحة كويس. فانت لو لاحظت ان انا لما مسحت السكوجي وهو كان مغسول قبل كده كان عليه حبر احمر. حبر احمر اهوت ما كانتش ممسوحة كويس. فانا برضو ايه لازم انا انضفها عشان انا هشتغل بحبر جديد ما يبقاش يغير معايا درجة اللون. فانا مسحتها اهوت تمام. وهبتدي ان انا عايز اجرب على الورقة اللي هي محطوطة الدشت دي. فانا الاول ان انا هوزع الحبر على السكوجي بتاعي كده وهبدأ ان انا اسحب. اوزع الحبر بتاعي اهوت. خلوا بالكم بس من الخطوات اللي انا شغال بيها. وهبدأ ان انا اسحب سحبة كده. هو كده معايا هي اتفتحت تمام 10/10 تمام. هنيجي برضو نرجع الحبر تاني وهجرب على ورقة تانية زيادة تأكيد برضو. فأنا برضو هتأكد إن كل حاجة مفتوحة تمام كده. الشغل معايا 10/10 ومفيش أي حاجة بايظة والكلام كله مفتوح. فأنا هركن الورق الدش ده دلوقتي وهبدأ إن أنا أظبط شغلي وأطبع على طول.
ملاحظين الطباعة عاملة ازاي، الشغل عامل ازاي، وننزل في المكان المظبوط اللي احنا عايزين نطبع فيه، ومفيش اي حاجة بايظة والدنيا تمام معايا. وابدأ ان انا في ترابيزة مثلا جنبي او مكان جنبي ان انا اوزع فيه خامة فاضية اهيت. ابدأ ان انا اشتغل، مش شرط ان انا اشتغل كده طبعا، انا ممكن تشتغل كده عادي. انا بطبع اهوت، الشغل معايا طلع تمام مظبوط 10/10 اهوت. فانت كل فترة ان انت تتأكد ان الطباعة ماشية مظبوطة معاك ولا لا. فانا هشتغل برضو تاني اهو، بس الشغل طبعا بيبقى بسرعة. انا هشتغل عادي بقى، اشتغل عادي، مش كل حاجة تبص عليها. طالما انت عملت عينات يبقى انت ماشي كويس. طبعا دي بيبقى على حسب التعود، انت بتطلع درجة الطباعة زي ما انتوا شايفين كده، درجة وضوح 100%، وبتبقى عاملة زي على كأنك طابعها كمبيوتر بمكنة ليزر بالظبط. طبعا انا حاطط كمية بسيطة عشان ما اطولش عليكم. انا هخلصها بس وايه عشان تشوفوا انا بطبع ازاي. لو ملاحظين ان انا لما بمسك الخامة وبحطها ان في سحبة انا برجعها الاول قبل ما انزل. السحبة ديت عشان تديني كمية حبر بسيطة في التصميم، عشان ان انا لما باجي اضغط عليها كده بتوزع لي الحبر في المكان اللي انا بطبع فيه. كده انا ارجع الحبر اهوت واثبت الشابلونة، وهوريكم درجة الطباعة اللي انا طابعها. طباعة اهي تمام، هي لسه طبعا ما نشفتش، انت بس بتوزعها كده او باستشوار او اي حاجة وبتنشفها. طباعة اهيت طبعا ديت لسه ما نشفتش. فاحنا هنعمل ايه عشان ننشفها؟ لو انت مستعجل مثلا وعايز تنشفها بسرعة، فانا هقول لك الطريقة دلوقتي. هنجيب طبعا الاستشوار اللي احنا قلنا عليه اهوت، وهتبتدي ان انت تمسك الحاجة اللي انت عايز تنشفها وتفتح عليها الاستشوار. طبعا زي ما انتوا شايفين اهوت، اللمعية اللي كانت في الحبر ان هو لسه طري راحت. فانا لما نشفت، لو انت عملت كده طبعا ده كله نشف او مش هيطلع في ايديا خالص. طبعا ده كده عشان السخونية اللي طالعة من الاستشوار نشفت الحبر معايا تمام. انت ممكن تقفل بقى تمام و10/10 والدنيا تمام معاك طالما انت نشفت. وبكده هنكون خلصنا، عرفنا طريقة الطباعة وعرفنا تصوير الشابلونة في الفيديوهات اللي فاتت والخامات اللي احنا نستعملها. وبكده يعني انت لو عايز تتعلم الطباعة ديت وعايز تعرف الطباعة ازاي، تتفرج على الفيديوهات اللي فاتت بتاعتي كلها وهتعرف طريقة طباعة سلك سكرين ازاي. وبكده هنكون خلصنا درس النهاردة، وبإذن الله في حاجات جديدة أنا هشرحها لكم في الفيديوهات اللي جاية. بس ما تنسوش متابعة للصفحة، وأشوفكم على خير بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله.